الصالحين، ديوان الصالحين على ربي والوالدين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشفه، يا ربي بينا والطف وسلك هذا الحاصلين. انا عندي دخان شعره والاخر يتكيف في بعره، والسيجاره عليه السهرة قالوا واحنا خاطيين. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذ الناس الفالسين. رحنا لاميري شفناها ورانا حرنا في يماها، مول القيشة يا طحماها ساعة وحنا واقفين.